الدعامة حابسينه انه ما يندفن زول، لو اندفن اي حد على السريع مانع اي حدا يندفن. كثير الله يرحمهم ويغفر لهم يا اخي. نعرف العالم محمد مدفون هنا، عبد الله مدفون هنا، ابراهيم مدفون هنا. تفضل انا ده. ما بقدر بحكي. So we're facing right now a lethal combination of displacement, mass displacement, hunger, and disease outbreaks, and that's putting Sudan on the brink of famine.